هناك تحويلات كتمشي. حنا بالنسبة لنا الجمعيات جمعية وهمية، ها هي كلشي عندنا هنايا. ملي كنجيو نعطينا كمثال، هذا غير ولا شوي من ياسر. فين ما يخدمش. هذه جمعية، شوفوا التاريخ، جهة العين الساقية الحمراء، جهة العين الساقية الحمراء، 13 مليون و588 ألف درهم. بغيت نعطي مثال باش نعتوا لكم خطورة المسائل فين غادية. بالنسبة لنا هذه جمعية ثقافية اللي ما عندها أي علاقة بالثقافة، اللي ما عندها أي علاقة، هذه جمعية ثقافية اللي ما عندها أي علاقة بالثقافة، وكتمشي لهم هذه المبالغ هذه. تصوروا هذه في ظرف سنة سنة، هذا اللي غير اللي قدنا حنا نحصلوا عليه، راه لكم واضح باين. مشى الجمعية، جمعية لا علاقة لها بالثقافة بتاتا. ها وراقها بين يدينا هون، وراعي الحسابات البنكية ديال اي نفس الناس كاين غادي في الجمعية الاخرى اللي هي الرياضيه، الحسابات البنكية ديالهم اللي كيبرر هذيك 15 مليون ديال الدرهم. وهذا الشيء حقيقة يؤسف له، يؤسف له. هذا كيبين عن الاختلالات، هذا الشيء اكثر من القياس. كتجي كتجبر des chèques moi-même، chèque moi-même، chèque moi-même، ما عنده اي علاقه، هذا كله ما عنده علاقه. والاوراق غادي نعطوها لكم، غادي نعطوكم نسخه من هذا باش نشوفوا هاد الامور كامله، تشوفوها بعينيكم وتطلعوا عليها. ها هي كلها بحساب بنك، هذا غير بنك واحد، ناهيك عن الابناك الاخرى اللي ما كاينلاش ندخلوا فيها. عطينا مثال، هذا لا شوي من ياسر. تحويلات كذلك بنكيه من جهة العيون الساقيه الحمراء الى جمعية رياضيه، نفس الاشخاص اللي كانوا في الجمعية الثقافية هم اللي كنجبرهم، هم اللي في الجمعية الرياضيه، ناس لا علاقة لهم بالرياضة ولا علاقة لهم بشيء. مع العلم انني مثلا انا كرياضي وكرئيس ديال فريق المسيرة عندنا في نقد نعطيكم غير فكره واحده على غير الرياضة الجماعية اللي في العيون. ها هو غادي تشوفوها، يمكن عندي هنايا وهي كاينه هنايا. عندنا الناس اللي كيمارسوا في العيون تقريبا 4500 لخصيه لاعب وشي 270 حكم. راه دابا نعطيكم هادشي ديالهم تشوفوا. الملاعب الرياضية في اطار المبادرة الملكيه، ديك المشاريع السامية ديال سيدنا الله نصر اللي دار في الاقاليم الجنوبيه، les terrains موجودين، كلشي كاين، كلشي هذا. ولكن هاد الفلوس اللي حنا في امس الحاجة باش تعطى للرياضة بصفة عامه، ماشي غير الكره، جميع الرياضات الجماعية اللي كاينه في العيون، هذا الدولة مخصصة لهم هذا الشيء، ما كاينش والو من هذا الشيء.